طبعا هذا حجر عقد اللسان. فوالله ثم والله، والله ثم والله، والله ثم والله، من حمله لخضعت له مخلوقات الأرض من مشارقها إلى مغاربها، وانذلت له الرؤوس، وانحنت له الرقاب، وأطاعته وحبته جميع مخلوقات رب العالمين، ويصبح ملاك بنظر العالم. هذا الحجر العجيب الغريب، عقد لسان سومري أثري، لا يوجد مثله في العالم إطلاقا، لن تلقى مثله إطلاقا أينما تكون، أينما تذهب. عقد لسان تام وسيطرة تام على كافة الخلائق، إن كان على الأهل أو الزوج أو الأخ أو الشخص المعين أو أي كان، لكافة المخلوقات بدون استثناء. يعمل هذا العقد اللسان وطاعة عمياء بلا إنصاف، تجعل المقابل يطيعك طاعة عمياء بلا إنصاف، ويحترمك وينفذ أوامرك بالحرف. فوالله ثم والله، لو اجتمعت الإنس والجن على حمل هذا الحجر فلن يقدروا عليه. هذا الحجر 700,000.